كات كات. ايه يا ابني اللي انت بتعمله ده؟ المفروض تاخد الضربه الاخيره على انها الضربه القاضيه وتنزل في الارض عشان ننهي المشهد. انا حسيت ان الشخصيه من طبيعتها ما تستسلم بسهوله. يا ابني انت هتالف، عندك سيناريو التزم بيه. انا احس ان المشاهد لازم يحس ان المشهد حقيقي. وانا بجيب لك الحقيقه. صراحة عنده حق بهذه النقطة. أنا شفت الشغل اللي فات ما حسيت إنه حقيقة. رجاء ان السيد مساعد المخرج يفهم الساده الممثلين انهم لازم يلتزموا بالسيناريو، ويقول لهم ان احنا بنعمل سينما في الاخر، يعني مش لازم الضرب يكون حقيقي، المهم يبان حقيقي في الشاشه. ادي نفسك بس شويه. بعدين يعني مهما كان ده عم ماضي يا اخي، اعتبره راجل لابوك ولا عمك ذاته. صدقني الناس لما تشوف شغلك ورا المونيتور هتنبهر. يلا سكوت، هنصور، هنعيد المشهد بتاع الضربه القاضيه تاني، ويا ريت نلتزم كلنا بالسيناريو لو سمحتوا. يلا ما عندناش وقت. كلاكيت. واحد، اثنين، ثلاثة، أكشن. الرياضة الجماهيرية الأولى في العالم هي كرة القدم، أما في الولايات المتحدة فهي كرة القدم الأمريكية، بينما في هوليوود وبالنسبة لجمهور السينما فهي الملاكمة. وبفضل السينما لم يعد الآلاف فقط يحضرون إلى حلبة الملاكمة، بل أصبحت الحلبة تذهب إلى الملايين. في أغلب أفلام الملاكمة نتابع رحلة صعود البطل من القاع إلى القمة أو انحداره منها وعودته إليها، لكن التفاصيل الذكية والمقنعة تجعلنا راغبين في مشاهدة نفس القصة كل مرة، ولكن بشكل جديد ومع بطل مختلف. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن أفلام الملاكمة. في البداية كانت الملاكمة وسيلة للإضحاك من خلال ثنائية الرجل الضئيل مقابل الملاكم العملاق في أفلام مثل باتلينج باتلر من بطولة باستر كيتون إنتاج عام 1926، أو بعدها بسنوات في فيلم سيتي لايتس بطولة تشارلي تشابلن. لكن ذلك تغير مع فيلم The Champ إنتاج عام 1931، حيث قدمت حكاية ملاكم مدمن على الكحول يحاول استعادة نجاحه من أجل ابنه، ليعيد الفيلم صياغة طريقة تعامل هوليوود مع الملاكمة بعد نجاح العمل جماهيرياً وفوزه بأوسكار أفضل فيلم وأفضل ممثل. Spit on that for luck. Go on, please spit on it for luck. Come on, spit on it, Dick. Please, just for luck. Shoot the words. في الثلاثينيات سنوات الكساد الكبير في الولايات المتحدة تحولت أفلام الملاكمة إلى ما يتجاوز الرحلة الشخصية للملاكم، إلى أفلام تعبر عن حالة المجتمع بشكل عام، وسنجد ذلك في أعمال مثل Winner Take All, Golden Boy و They Made Me a Criminal. تواصل ذلك التطوير لشكل ومضمون أفلام الملاكمة في الأربعينيات والخمسينيات، لنرى أفلاما تنتقد استغلال ملاكمي الطبقة العاملة من أجل تحقيق المكاسب للطبقات الغنية، وأفلاما تقدم موضوعات عن العنصرية والطبقية السائدة في المجتمع من خلال قصص الملاكمين. مع احترامي الشديد يعني انت عامل السيناريو كله ان انت تطلع البطل الوحيد، مع ان شكلك كده كلك على بعضك لا اعمل بطل ولا حاجه. رحمتك يا رب، هو انا كل ما حد هيجي هديله دروس في اساسيات السينما؟ يا سيدي ده فيلم، يعني في الواقع دولف لانجرين كان ممكن يضرب سيلفستر ستالون ويمسح بكرامته الارض.
بس في الفيلم لازم يكون في بطل واحد بس اللي يكسب، اللي هو روكي. فعشان خاطر تعالى على نفسك شويه. انا هي الاثنين. مع مرور السنين أصبح تجسيد دور الملاكم حلماً لكل ممثل، خصوصاً بعدما نالته أفلام الملاكمة من جوائز لم تحظى بمثلها أفلام الرياضات الأخرى، كما وزاد عدد أفلام السيرة الذاتية عن ملاكمين حقيقيين يرتبط بهم الجمهور مثل روكي غارسيانو ومحمد علي كلاي. تحولت أفلام الملاكمة بالنسبة لاستديوهات هوليوود إلى منجم ذهب تتم إعادة التنقيب فيه كل فترة للبحث عن نجاحات ساحقة في شباك التذاكر. فيلم مليون دولار بيبي مثلاً، وعلى عكس المتوقع حقق أكثر من 200 مليون دولار. ومع أن أفلاما مهمة مثل علي من بطولة ويل سميث أو ذا بوكسر لدانيال دي لويس لم تحقق نجاحا كبيرا في شباك التذاكر، إلا أن ذلك لم يمنع استديوهات هوليوود من تكرار المحاولة، وفي الغالب كان رهانها على الملاكمة في محله. Because you had the talent to become a good fighter. And instead of that, you became a leg breaker. Some cheap, second-rate loan shark. It's a living? It's a waste of life. يستحق فيلم روكي لقب الفيلم المعجزة، فقد تم تصويره في 28 يوماً وبميزانية أقل من $1 مليون، وبممثل يلعب دور البطولة لأول مرة، لكنه حقق نجاحاً ساحقاً في شباك التذاكر، حيث وصلت إيراداته إلى $225 مليون، وفاز بأوسكار أفضل فيلم وأفضل مخرج وأفضل مونتاج. قام بطل الفيلم سيلفستر ستالون بكتابة القصة والسيناريو في 3 أيام ونصف بعد مشاهدته للمباراة الشهيرة بين الملاكم الكبير محمد علي كلاي وتشاك وابنر في مارس من عام 1975، حيث فاز علي في الجولة الخامسة الأشهر عكس كل التوقعات. فكتب ستالون قصة الفيلم عن ملاكم هاون يعيش ظروفاً قاسية، يلعب بطريق الصدفة مباراة أمام بطل العالم في الملاكمة، ويصمد للنهاية مستلهماً اسم بطله من أسطورة الملاكمة روكي غارسيانو. أعجب استوديو يونايتد آرتست بالسيناريو وقرر شراءه لمنحه لأحد نجوم هوليوود، لكن ستالون أصر أن يكون الشراء مرتبطاً بحصوله على دور البطولة، فوافق الاستوديو في النهاية على إنتاج الفيلم بميزانية ضئيلة لأنه كان يراهن على أفلام أخرى أضخم. في أكثر مشاهد الفيلم أيقونية نرى روكي بملابس بالية يتدرب بإمكانيات ضعيفة في ثلاجة اللحوم، ويجري في شوارع مليئة بالقاذورات، ويستخدم قوالب طوب لتدريباته، ويتمرن في صالة فقيرة مع مدربه العجوز، لكنه يتمسك بحلمه في تحقيق النجاح والوصول إلى القمة. كان ستالون يصدق ذلك الحلم، فرغم أنه لم يكن يملك أي أموال وقت طرح السيناريو وليس لديه سيارة، ويفكر في بيع كلبه لأنه لا يستطيع إطعامه، نفس الكلب الذي كان معه في الفيلم، إلا أنه رفض التخلي عن دور البطولة رغم تلقيه عرض $350,000. خلال مشاهد الملاكمة تنوعت زوايا الكاميرا لنشعر بأننا نتابع المباراة من مقاعد مختلفة حول الحلبة. لقطات من الأمام تجعلنا ننظر للحلبة من خلال الحبال، ولقطات واسعة من بعيد تكشف الحلبة كاملة، تقطعها لقطات متوسطة على الملاكمين بحركة كاميرا ناعمة نوعاً ما، بالإضافة إلى لقطات ستيدي كام، الاختراع الجديد وقتها التي تتحرك بانسيابية وكأنها تطفو لنكون جزءاً من القتال الشرس.
Down, down, stay down. Fight nears its end. LaMotta has taken charge of the fight. The undefeated Sugar Ray. His winning ways are in jeopardy. كادت أفلام الملاكمة أن تقضي على مشوار المخرج مارتن سكورسيزي. حدث ذلك في حفل الأوسكار 49 في عام 1977 حين فشل في الحصول على جائزة أفضل فيلم وأفضل مخرج عن فيلمه تاكسي درايفر، لتذهب الجائزتان إلى الفيلم المفاجأة روكي. كان النجاح التجاري لروكي قد عوض شركة يونايتد آرتست عن خسائرها الفادحة في فيلم سكورسيزي ضخم الميزانية نيويورك، ليعيش الأخير بسبب ذلك الفشل أزمة نفسية ويخسر زواجه ويدخل دوامة إدمان الكوكايين. I'm leaving, that's it. Kids are gonna be with me, and if you show your face around, I'm gonna call the cops on you. All right? That's it. Don't act that way, honey. لم يخرج سكورسيزي من أزمته إلا حين جاءه صديقه روبرت دينيرو بفكرة تحويل كتاب عن حياة الملاكم جيك لاموتا إلى عمل سينمائي، فرفض سكورسيزي لأنه لم يكن من محبي الرياضة ولا الملاكمة، لكن حياته تماست مع حياة لاموتا الشخصية من حيث تخريبه لحياته المهنية وزواجه وعلاقته بأخيه. أثناء إعداد سكورسيزي لفيلم ريجينج بول كان شبح روكي حاضراً في ذهنه، يرغب في التفوق على نجاحه وفي ألا يكون مثله أيضاً، ولذلك اختار أن يكون فيلمه بالأبيض والأسود ليعمق الإحساس بواقعية القصة التي جرت في الأربعينيات، على أن لا تكون مشاهد العنف والدماء في الفيلم منفرة، ليتفادى الانتقادات التي وجهت لتاكسي درايفر. كان سكورسيزي على وشك التعاقد مع جاريت براون مخترع تقنية ستادي كام ليكون مدير التصوير، لكنه تراجع لأنه رأى أن الفيلم سيقترب أكثر من فيلم روكي الذي كان أول ما تم تصويره بهذه التقنية، فقرر استخدام طريقة أخرى. استخدم سكورسيزي ستادي كام فقط في مشهد دخول الحلبة الشهير، لكنه قرر أن يصور داخل الحلبة بكاميرا واحدة، أراد أن تكون كعين ثالثة تم وضعها داخلها، بعكس روكي حيث كانت الكاميرا خارج الحلبة، ومن هنا جاء الفارق بين الفيلمين في التصوير. يحكي الفيلمان عن رحلة حياة ملاكمين يؤمن كل منهما بقدراته، لكن كل منهما يبدو كنقيض للآخر. في روكي نرى النسخة الرومانسية للحلم الأمريكي، أما في ريجينج بول نرى النسخة الكابوسية الأكثر واقعية، حيث ينتهي الملاكم بشكل بائس ويفقد كل ما حققه، وربما لذلك تفوق روكي في جماهيريته، في حين كان فيلم ريجينج بول الأكثر تقديراً لدى النقاد. في هذا المشهد نرى لمسة سكورسيزي الخاصة بأفلام الملاكمة، كانت قد لفتت انتباهه أثناء حضور مباريات الملاكمة للتحضير للفيلم، مشاهد قطرات الدماء وهي تتساقط على أرجل الملاكمين وعلى الحلبة وعلى وجوه الجالسين، وهو ما قدمه هنا. باستخدام المونتاج السريع ودفقات الإضاءة المبهرة واللقطات القريبة المحكمة، نجح سكورسيزي في نقل روح العنف الموجودة في لعبة الملاكمة، ونجح في تكثيف جوهر اللعبة في عبارة ترد على لسان بطله. أنت لم تستطع أبداً أن تطرحني أرضاً. بفضل الملاكمة استعاد سكورسيزي مشواره السينمائي ونفسه ثانية، حيث نجح جماهيرياً وتم ترشيح الفيلم ل8 جوائز أوسكار، فاز منها بجائزة أفضل ممثل لروبرت دينيرو وجائزة أفضل مونتاج، واعتبره الكثير من النقاد أفضل فيلم عن الملاكمة على الإطلاق. The winner by a technical knockout in 2 minutes and 4 seconds of the 13th round, and the new world middleweight boxing champion, Sugar Ray Robinson.
في فيلم أيامنا الحلوة من إنتاج سنة 55 وفيلم رد قلبي من إنتاج سنة 57 تظهر حلبة الملاكمة كجزء من حبكة الفيلم عبر أحمد رمزي الملاكم الذي يرغب بإثارة أجيال فاتن حمامة بقوته، لكن مكيدة عبد الحليم حافظ تجعل الأمر ينقلب عليه. مش يا ست زنوب، ما تخافيش، ده الواد رمزي زي الحيطة. عزام وريني كده اللي أنت صورته. يا عزام حرام عليك، قلت لك ما تبينش أثر الضرب. اعملها كيف لك هندي؟ انت وشك كله بنيه. يا سيدي صورني من الناحية اليمين، معرفش ليه حاسس إنك شمتان فيا. انا؟ اعوذ بالله، ده انا زعلان عشانك شديد والله. طب صور واحط صوتي على المشهد، بلاش وشي خالص، البركة في رقية بقى. كانت أفلام الملاكمة العربية متأثرة بأفلام الملاكمة في هوليوود واتجاهها للإضحاك، فعلى خطى تشارلي تشابلن سار علي الكسار في فيلم سلفني 3 جنيه من إنتاج سنة 1939، ومع أن هوليوود توقفت عن استخدام الملاكمة بشكل كوميدي في الثلاثينيات، إلى أننا لم نتوقف عن ذلك. يا مراد امسكي، يخرب بيت ابوك. كمان مرادي يا سواد يا ظهرت حلبة الملاكمة بشكل كوميدي في أفلام مثل فيلم أونكل زيزو حبيبي لمحمد صبحي إنتاج 1977 والتجربة الدنماركية إنتاج 2002 وزهايمر إنتاج 2010، والفيلمين بطولة عادل إمام. وفي عام 2006 استعاد محمد سعد في فيلم كتكوت طريقة تشارلي تشابلن في الملاكمة من جديد. هذا مرهم سحري بيخفي جميع الكدمات، بس لو دخل في العين أكبر خطر على النظر. طب بالراحة الله يكرمك. يا ابني يا حبيبي، مالك ومال الملاكمة؟ لو أنت مصمم تعمل فيلم رياضي اعمل فيلم عن الكورة. يا عماضي بالراحه عليك، انا ما تحبط لها الزول، احنا بنحاول نرفع في روحه المعنويه، بدنا نخلص الفيلم ده باقل خسائر ممكنه. تأثرت السينما العربية بالنجاح الساحق لفيلم روكي، وفشل البعض في تقليد هذا النجاح، لكن أنضج وأنجح محاولة في تقديم شخصية ملاكم كانت من نصيب أحمد زكي في فيلم النمر الأسود والمأخوذ من قصة حقيقية. في عام 1990 عاد أحمد زكي لدور الملاكم من جديد في فيلم كابوريا مع المخرج خيري بشارة، والذي طلب منه أن يوقع على بياض وأن يستجيب لكل طلباته، ومنها أن يقوم بحلاقة شعره. رفض أحمد زكي في البداية، لكن بشارة قال له لو مش حتحلق ما فيش فيلم، فوافق أحمد لكي لا يتكرر ما حدث في فيلم الحريف حين رفض طلب المخرج محمد خان بأن يحلق شعره، فذهب الفيلم إلى عادل إمام لتصبح قصة شعره موضة الموسم وتحمل حتى الآن اسم حلقة كابوريا، وتصبح ملابسه وطريقة لبسه ومشيته صرعة جماهيرية أعادته إلى نجومية شباك التذاكر مرة أخرى، لكن الفيلم واجه انتقادات حادة من النقاد لاختلافه عن أفلام خيري بشارة السابقة. استمرت أفلام الملاكمة في الظهور في السينما العربية لتحكي عن البطل الفقير الذي يسعى لتحقيق ذاته عبر الملاكمة وتحدي الصعاب، مثل فيلم عبده مواسم من بطولة محمد لطفي وحلم العمر لحمادة هلال. ولا زالت حلبة الملاكمة العربية تبحث عن ملاكم جديد، فهل يفعلها عبود؟ اتقدم وكفايه خلاص تتندم للشمس للنور، للشمس للنور مش هيعطلنا سور. في فيلم مليون دولار بيبي تلعب هيلاري سوانغ دور ملاكمة تخطت 30 تقنع مدرباً عجوزاً وملاكماً سابقاً بتدريبها لتأمين مستقبلها وتغيير حياتها للأفضل. في فيلم من بطولة وإخراج كلينت إيستوود ومأخوذ من قصة قصيرة كتبها ملاكم متقاعد. لم يتحمس أحد لإنتاج الفيلم لسنوات، مؤكدين أن قصته لن تجذب الجمهور، لكن العمل استمر عرضه في السينما أكثر من 6 أشهر، وحصل على 4 جوائز أوسكار، وهي أفضل مخرج وأفضل فيلم وأفضل ممثلة لهيلاري سوانغ وأفضل ممثل مساعد لمورغان فريمان. Wasting your time. I told you I don't train girls. Thought you might change your mind. There's dozens of trainers who train girls. You won't have any trouble finding one. You don't hardly need a dozen, boss. You'll do fine.
أثار الفيلم جدلاً كبيراً حيث رآه البعض رسالة فنية تدعو لتقنين القتل الرحيم، وهاجمه بعض مناصري ذوي الاحتياجات الخاصة، لكن ذلك لم يؤثر على نجاح الفيلم، ولفت الانتباه إلى مناقشته لقضايا التمييز ضد السيدات في رياضة الملاكمة والإصابات الخطيرة فيها. You're not breathing right, that's why you're panting. So it's your birthday, huh? لكي تؤدي الدورة بشكل مقنع، خضعت هيلاري سوانك إلى تدريبات شاقة على يد الملاكمة بلوبر التي تخوض معها النزال الأخير في الفيلم. من وجهة نظر عشاق الملاكمة، بدت الضربات وحركة الأقدام واقعية، ورد الفعل في تلقي الضربات منطقياً. هناك من رأى أن بعض اللقطات عكست الأداء بشكل ضعيف، ففي مشهد إنهاء المباراة على سبيل المثال كشفت الملاكمة وجهها وأصبحت بلا دفاع أمام لكمات ماكي. في تمهيد رأوا أنه واضح أكثر من اللازم لضربة إنهاء المباراة، لكن كل هذه الأخطاء لا تستطيع أن تنفي جودة الفيلم. واحد، اثنين، ثلاثة، أكشن! رغم كل ما تتعرض له أفلام الملاكمة من انتقادات بسبب مشاهدها العنيفة، تبقى مجازاً سينمائياً بارعاً عن الحياة وعما نعيشه فيها من صراعات، وعن أحلامنا الدائمة بكسب الجولة الأخيرة، ولذلك تظل لهذه الأفلام شعبيتها المستمرة. أنا ريتا خان، وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء.